بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون اليكم اذا رجعتم اليهم قل لا تعتذرون ان نؤمن لكم قد نبانا الله من اخباركم واسال الله عملكم إلى عالم الغيب والشهادة في نبيكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لتردوا عنهم فإن تردوا عنهم فإن الله لا يرضى لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله وعليم عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واللوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله عند الله وصلوات الرسول ألا إنها اللهم سيدخلهم الله في <applause> رحمته إن الله